اهلا وسهلا يا احلى ويا اغلى متتبعات، مرحبا بكم معايا اليوم يوم جديد وفيديو جديد. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم بخير؟ كالعاده نبداو يومنا بصلاه على نبينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي دايرين البنات؟ توحشكم بزاف. سمحوا لي غبرت عليكم واحد الاسبوع لظروف خاصه. كي دايرين البنات؟ بخير. اليوم البنات غنقدم معكم واحد الكغاتان. المهم انا من عشاق الكغاتان، انا كيعجبني الكغاتان. اليوم البنات غندير معكم واحد الكغاتان هكا ديال بالكفته والبطاطا. المهم البنات راه ساهل دغيا كيوجد كيما شفتوا معايا البنات. انايا خديت في الاول درت البطاطا هكا قطعتها مربعات صغار، خديت واحد جوج بطاطات كبارين ودرتهم هكا كيتسلقوا مع شويه ديال الملحه. وهنا البنات عندي واحد البصله هكا كبيره غنقطع البنات هكا حتى هي مربعات صغار، شنيتفات صغار. وكنشدوا على البنات هكايا الكفته هكا على حسب اللي عندنا. المهم هذا انا درتو بالكفته، اللي بغى يبدل هكايا، ولكن من احسن البنات ديروا فيه الكفته، راه كتجي فيه كتشواتها هكا مع البطاطا. المهم البنات كما شفتوا معايا قطعت ديك البصله وغنديرها البنات تشحر شويه. المهم البنات راه هذا الكاطان كيجي رائع وكيحبوه الدراري الصغار وحتى الكبار. واهم حاجه دغيا كيوجد من الوجبات السريعه. وهنا البنات كما شفتوا معايا البنات درت هذيك البصيله هكايا، زدت لها واحد شويه ديال زيت الزيتون كما شفتوا معايا البنات، وغنحاول نشحرها مزيان حتى تدبل ليا واحد شويه. وفي نفس الوقت البنات مقابله هذيك البطاطا تطيب ليا تسلق ليا واحد شويه كما شفتوا معايا البنات. وهنا البنات في التوابل هنايا من بعد البنات كنزيد واحد شويه ديال القزبر ومعدنوس كما شفتي معايا البنات. كما شفتوا معايا البنات وكنخليهم واحد شويه هكا يتشحروا لينا مزيان، حيت البنات الكفته كنوضعها حتى كطيب لينا البصله واحد شويه، حيت الكفته راه دغيا كطيب. المهم البنات كما شفتوا معايا كنحاولوا نشحروهم مزيان. وهنا كنديروا هنا واحد شويه ديال الملح كما شفتوا معايا البنات. وفي التوابل البنات عندي واحد شويه ديال الكمون والتحميره والابزار والسكنجبير. البنات كنزيدوا العطريه هكايا. المهم البنات اللي عنده العطريه هكايا ديال الكفته يديرها. المهم انا هاد العطريه اللي متواجده عندي، العطريه اللي كنديروا في العاديه هي اللي درت. المهم اللي عنده ديال الكفته الخاصه بالكفته يديرها. وكنشحروا البنات مزيان هذيك العطريه باش تدخل لينا مع ديك البصله. المهم البنات غير جربوا على هاد الكغطا على حسابي، راه غيجي رائع البنات. وفي نفس الوقت كيوجد لينا دغيا هكا اللي ما عندوش هكا الوقت وزربان هكا بالنسبه للغداء او العشاء، راه كيوجد البنات دغيا. وكما شفتوا معايا البنات من بعد ما طابت البطاطا حيدتها هكايا وصفيتها وزدت البنات هذيك الكفته فوق ديك البصله صافي البنات. وكنحاولوا نشحروها حتى هي واحد شويه، وكنزيدوا عليها البنات واحد شويه ديال القزبور هكايا، قزبور البنات قزبور مطحون. وكنخلطوا البنات كلشي واحد 5 دقائق صافي البنات، وكنحيدوها حيت هذيك الكفته حيت الكفته البنات دغيا كما كتعرفوا راه دغيا كتوجد دغيا كطيب. وهنا البنات كاضافه اخيره انايا زدت لها هاد الصلصه ديال سوليس ديال هذيك الصلصه اللي معروفه. المهم اللي ما عندوش البنات يدير غير مطيشه الحك او يخليها غير هكاك، غير هي كتزيد لينا واحد البنه زوينه وكتعلك لينا هذيك الكفته والبصله كتجي رائعه كما شفتوا معايا البنات. وكنخلطوا كلشي. وهنا البنات من بعد ما وجدوا ليا كاع المقادير اللي غادا نحتاج في الكرانطيه، غناخذ هنا البنات هذيك البطاطا كما شفتوا معايا البنات ما حدها سخونه، وكنزيد لها واحد شويه ديال الابزار الفلفل الحار وشويه الملحه وشويه ديال الكمون. وكناخذوا البنات هنايا واحد 2 معالق ديال الزبده ديال البواطه او زبده العبار. المهم البنات بحال عفوا البنات درت غير معلقه ديال الزبده. وكنخلطوا البنات مزيان هذيك الزبده باش تذوب لينا في ديك البطاطا ما حدا سخونه. وكناخذوا البنات هاد المعاسه هكا وكنمعسوا هاد البطاطا مزيان. وكناخذوا البنات هنا واحد 2 هاد الجبن المربع، اللي ما عندوش البنات يدير الجبن الاخر المثلث. المهم البنات غير هكايا باش كيلذذ لينا ديك البطاطا وكيعطي واحد المذاق زوين. وهنايا البنات كنعجنها هكا بيديا هكا احسن باش نخلط جميع العناصر مزيان. وكاضافه هكا كنزيد واحد شويه ديال زيت الزيتون وواحد الحكيكه البنات ديال الزعتر، كتجي فيه كتعطي فيه واحد النسمه زوينه البنات، غير زيدوها راه كتجي واحد المذاق زوين صافي البنات. وكنخلط داكشي كامل
وكنحطها هكا على جنب. ودابا البنات كنوجد هكايا البيشاميل كيما شفتوا معايا البنات. انا الطريقه اللي كندير هكايا كتجيني ساهله. كناخذوا البنات هذا الكاس كبير هكايا نص سيطرو تقريبا ديال الحليب، المهم على حسب، المهم انا نص سيطرو ما كاملش، ناقصه منه واحد الكاس. زدت معها البنات هنا واحد 2 معالق عامرين ديال دقيق الفرص، وكنخلطو هكا مزيان البنات باش ما يتكورش لينا داك الدقيق. المهم البنات انا هذه هي الطريقه ديالي في البيشاميل، وكتوجد ليا دغيا وهكا ما كتكورش ليا، وكتوجد ليا دغيا وكتجي زوينه. وكنوضعوها هكا في البنات فوق النار، كنبقاو نحركوها هكا بالفوي كيما شفتوا معايا البنات. كنحركوها حتى كتبدا تعقد لينا. كنزيدوا البنات واحد 2 معالق عامرين مزيان ديال الزبده هكايا في الاخير، وكنعاودوا نخلطوا البنات واحد شويه هكا بمعلقه حتى كتذوب لينا ديك الزبده. وكنزيدوا لها البنات كيما شفتوا معايا البنات كنخلطوها مزيان، راه ما كتكور ما والو البنات، راه هكايا بالنسبه للمبتدئات راه كتجيهم هاد البيشاميل ساهله. وكنزيدوا هنا واحد شويه ديال الابزار او الفلفل الحار، واحد القبيصه هكا ديال الملح، وكنخلطوها البنات. وهكا كتكون البيشاميل ديالنا هكا وجدات ودغيا البنات ما كتشدش معنا الوقت كيما شفتوا معايا، وكتكون رائعه البنات. وهنا البنات من بعد ما ساليت من البيشاميل، هنا كناخذوا المول ديال الكراطان هكا اللي كندخلوه للفران، وكنديروا له البنات واحد شويه ديال زيت العود كندهنوه، وكناخذوا البنات هذيك البيغي تقريبا راه بحال البيغي ديال البطاطا، وكنوضعوا كطبقه الاولى هكايا في التحت ديال المول، وكنحاولوا نقادوها البنات هكايا بالظهر ديال الملعقه باش كنديروا واحد الطبقه متساويه وكتجينا هكايا مقاده كيما شفتوا معايا البنات. وكناخذوا هذيك الكفته والبصله اللي درناها شحرناها كنديروها البنات هكايا كطبقه ثانيه. المهم البنات راه كيجي هذا الكراطان الرائع، انا اللي كندير معكم المونتاج ودقته راه كيجي البنات الرائع، وغير جربوا على حسابي. وهنا البنات كاضافه، واحد الاضافه غنضيفوها على البيشاميل كتعطيها البنات واحد المذاق زوين هكا، واحد 2 معالق او 3 المعالق ديال الياغورت طبيعي، راه كتجي البنات بحال الا درنا فيها ديك الكريمه ديال الطبخ، كتعطيها واحد المذاق واحد التعليكه زوينه البنات، غير جربوها راه غتعجبكم. وكنزيدوا البنات واحد شويه ديال هذا البيشاميل هكا من الفوق ديك الطبقه ديال الكفته، كنحاولوا نوزعوها عليها مزيان كيما شفتوا معايا البنات، قادوها هكا مزيان. وهنايا كنزيدوا البنات هذيك الطبقه الثالثه، المهم داكشي اللي بقى ليا من البطاطا كنزيدوها البنات في الاخير، وكنحاولوا حتى هو هكا نقادوه باش يجينا الكراطان ديالي يجينا مقادو هكا كيشهي، حيت كيجي البنات كيشهي حيت البنات راه العين كتاكل قبل الفم كما كيقولوا. وهنا كنزيدوا البنات هنايا حتى داكشي اللي بقى ليا من البيشاميل كنزيدوه هكا البنات هكا من الفوق كيما شفتوا معايا، وكنحاولوا هكا نقادوه ونوزعوه على الكراطان ديالنا كامل كيما شفتوا معايا البنات. المهم البنات راه هاد الكراطان البنات راه دغيا كيوجد، حيت عندنا راه كلشي طايب، راه دغيا كيطيب. وهنا كناخذ واحد شويه ديال الفرماج موتزاريلا او الفرماج الاحمر، او كتخلطوهم بجوج وكتزيدوا معاه هكا في الاخير باش يعطينا واحد هكا يتغراتينا لينا الكراطان ديالنا، يعطينا واحد اللون ذهبي. وكنديروها البنات في الفران يكون سخون باش دغيا يطيب لينا. هنا البنات من بعد ما طاب ليا الكراطان ديالي كيما شفتوا معايا، راه دغيا البنات واحد 3 ساعات صافي طاب ليا، حتى ربع ساعه كاع البنات حيت كلشي طايب. وهنا البنات راه باقي سخون، وغنقسم معكم هكا واحد المورسو هكا باش تشوفوه. كيجي البنات راه كيجي معلك من الداخل، وكيجي مذاق ديالو رائع البنات، والله البنات الا جربتو راه غيعجبكم كيما شفتوا معايا البنات، كيجي رائع البنات. وخصوصا الوليدات، انا بعدا وليداتي حماقوا علي، انا وليداتي من عشاق الكراطانات، داكشي علاش كنقدم معكم البنات بزاف ديال الكراطانات، حتى البنات راه كيجيو زوينين هكايا بالنسبه للعشيوه ولا الغدا، كيجيو البنات هكا زوينين. وحتى دابا في هذا البرد هكايا من احسن من داكشي ديال لي صالاد وداكشي، دابا ما بقاش الوقت ديالهم، اللهم نبدلوا بلي كراطه. المهم البنات راه دقتو جا رائع البنات، غير جربوها البنات راه والله ما تندموا عليه. نتمنى البنات ان هذه الوصفه اللي قدمت لكم تنال الاعجاب ديالكم، ونكون كنجيب لكم وصفات هكا اللي كتعجبكم. كنحاول البنات كنجيب وصفات هكا اقتصاديين باش كلشي البنات يجربوهم وداكشي اللي موجود عندنا في الدار. نتمنى البنات انكم تجربوهم. يلا البنات فيديو الجاي ان شاء الله، مع السلامه.